طبعا بعد ختام الجولة الأولى شهدت الكثير من الأرقام والإحصائيات اللي حنتناولوها كل مرة في فقرة نسموها فقرة فلاش الدوري الليبي. بداية 16 مباراة لعبت خلال الجولة الأولى، سجل خلالها 35 هدف، مباراة وحيدة لم تسجل فيها أهداف وانتهت بالتعادل السلبي اللي هي مباراة بن الأشعر والظاهرة. بالنسبة للمجموعة الأولى شهدت تسجيل 9 أهداف، المجموعة الثانية سجل فيها 10 أهداف، المجموعة الثالثة شهدت تسجيل 10 أهداف، أقل المجموعات تسجيل الأهداف كانت المجموعة الرابعة ب6 أهداف. أول هدف في الدوري كان من نصيب اللاعب محمد الطبال لاعب فريق النصر في مرمى فريق الوفاق إجدابيا، وكانت أول ركلة جزاء هي اللي سجلها محمد الطبال، يعني أول ركلة جزاء وأول هدف كانت من نصيب النصر ولاعبه محمد الطبال. هذه أول فقرة من فقرات إحصائيات وأرقام الدوري الليبي للموسم 2024-2025. تابعونا إن شاء الله وعطونا.